الأصدقاء والصديقات، السلام عليكم. آه هذه غير واحد فيديو قصيرة، واحد ميزو بوان بعد لي سيت ألجيريان ماروكان. اليوم بغيت نتكلم على بلادي، يا بلادي. ديك الروح الوطنية قرام واش عندهم هذوك الناس، هذاك الأخس داك واحد جورناليست اللي سميتو طونديفوا، نقلب لك سميتو شي حاجة جبور هذا سميتو طونديفوا. هذا سمحوا لي إلى سيتي ألان بروفيست محمد جبوك. هذا من زمان، شحال من سنة هادي، ولا بغى يتحسن ولا بغى يتغير. بورتون سي ان ماروكان نورمالمون. انا ما كنقولش ليه ما يديرش الصحافه، ولكن الصحافه اللي كتضر المغرب ماشي ما يضر المغرب، لا، خصو يفهم كاينه صحافه وصحافه. كاين البروباغوند اللي سو فورم دو صحافه، ماشي نوض يشدها ويطبقوها حتى هما يديروا. ملي هادي شوفوا انتم الصوره اللي هي شفتوها ما عرفتوش يبان لكم الارتيكل هاو. الناس بروميير باج في التيتر داير لي كاتب ليا: Après le verdict de la Cour de justice européenne, le Polisario réclame à l'Union européenne 1 million d'euros, 1 milliard d'euros de dédommagement. أنا زمان هادي كنت قلت للسلطات المغربية: ما خصكمش ديروا قدكم، ديروا راسكم قدكم قد البوليزاريو. نتوما راكم علام البوليزاريو وعارفين شكون اللي كيخدم البوليزاريو، شكون اللي كيكلم البوليزاريو، شكون اللي كي وراء البوليزاريو. عارفين. خصنا ديما ملي نجبدوا شي حاجه نقولوا على المشكل الصحراء المغربيه، شكون اللي كاين وراها؟ راه ماشي البوليزاريو، كاين وراها الجزائر، هي اللي شاده لي فيسال، اما بوليزاريو غا كراكيز كتلعب به الجزائر اللي بغات. وملي نتوما وليتوا صحفيين المغاربه كتذاكروا بوليزاريو بحال هو المنافس ديالنا في الصحراء، ماشي بوليزاريو هو المنافس، راه المنافس ديالنا هي الجزائر في البول. وملي هذا السيد هذا محمد جبوك شحال من عام هادي ولا بغى يتسقم ولا يفهم راسو، يمشي يدير لا بروباغوند الجيريان ضد المغرب. لا بروباغوند الجيريان ملي كيقول لك، وهذا الشيء عارف هو باللي اللي بغيت نفهم لهذا السيد. لو جورناليزم سي با ça c'est rapporté, la propagande et la publier. Ça c'est pas de la recherche, c'est pas de l'investigation, ce n'est rien du tout. C'est juste rapporter une propagande algérienne et la coller sur votre site et la donner aux gens comme ça. زعما حنا راه والو، راكم والو، فهمتيو؟ راه العام اللي فات جيتو كتسعاو باش يعطيوكم الرخصه باش تبقاو تمارسوا المهنه ديالكم، وبقاو على الطريقه هذه ان شاء الله حتى الرخصه تحيد لكم، حيتاش نتوما ما كتفيدوش. واش باش نتوما باش هذه يا بلادي، يا بلادهم ماشي يا بلادي. هذاك التيتر ديال السيت ديالكم سموه يا بلادهم ماشي يا بلادي. باسكو à quoi vous servez le Maroc? À quoi? Vous êtes une nuisance pour le Maroc. Le fait de publier des ragots de la propagande polisarienne. Qu'est-ce que veut l'Algérie? Il faut comprendre, il faut saisir que veut l'Algérie. سمحوا لي نقلبها شويه فرنساويه حيت je m'exprime mieux. Voilà. Que veut l'Algérie? L'Algérie depuis X années a fait en sorte qu'on parle le maximum du Polisario. Il ne faut pas que le Polisario passe aux oubliettes. Il faut qu'il existe tout le temps. Elle a tout fait, justement, avec l'aide des sites comme ça, qui n'arrêtent pas de parler du Polisario depuis des années et des années. هاد الناس راه سنين وسنين هما كيديروا بحال بوليزاريو سي ان نوغ هيش
شنو ما راه هكا راه كاين في الجزائر ماشي البوليزيرو هو اللي كيدير لينا اللي حنا معاه مضاربين مع الجزائر اللي كتستعمل البوليزاريو ضدنا لا اقل ولا اكثر. ولهذا ملي كتبغي تذكر بوليزاريو تذكر الجزائر على يد البوليزاريو. الجزائر بواسطه البوليزاريو كتقول ماشي تقول حنا بحالنا غنتقادوا. راه كيقول لك اللي دار راسو في النخاله راه كينقبوا الدجاج. حنا va pas descendre au niveau du Polisario. Et ça, je l'ai dit il y a des années. J'arrête pas de le dire qu'il ne faut pas donner de l'importance au Polisario dans des publications journalistiques. Il faut toujours utiliser le mot Algérie aussi parce que c'est elle qui se trouve derrière le Polisario. وانتوما كتبان لي بق juste pour je ne sais pas pour vous faire de la pub ou pour vous faire quoi voilà. Et c'est pas la première fois, attention. moi par exemple هذا الاسبوع مع هذا القرار ديال اوروبا ديال لا كور دو جوستيس. مي فريمون ملي كنت كنقرا يا بلادي جو كرويي سي كوم بحال الا فرحانين هاد الناس ديال يا بلادي بحال الا فرحانين هاد الشيء اللي واقع في لا كور دو جوستيس اوروبيان. وكنشوف واش هاد السيت يا بلادي واش جزائري تالمون ليكزالتاسيون والفرحه وداك الشيء المغرب وبزاف حاولوا شويه اسيد ما جو نو فو دي. انا ما كنطلبش منكم دو ديفورمي لا رياليتي mais simplement arrêtez de faire de la propagande polisarienne. Vous jouez le jeu de l'Algérie. Voilà, ça c'était la mise au point que je voulais faire parce que ce site il commence à m'énerver. Wallah, il commence à m'énerver énormément. شنو نقول لكم؟ إلى اللقاء.